السلام عليكم الخوت. نسموها على سميتو على الروطار، باش كان عندي شي لعيبات نقضيهم تي فريمون شارجي، دونك سموهات. واقيلا كنتبه لكم بلي غادي نعاود ندير واحد اللايف باش نكمل فيه اللي دوينا عليه البارح. بون اليوم غادي نهضروا على شي حوايج شويه غنديطايو شويه بشي حوايج، فهمتي، شي حوايج اللي باقيين يربجوني انا صراحه. ولكن سي ميو تجمعوا في لايف باش سميتو الحاجه اللي مفهمتوهاش نعاود نشرحها، حيت كنزرب قالوا لي كتزرب، ما نعرفش راسي انا تنزرب كيف تنقولها ديما. دونك تتجمعوا باش نبداو، تجمعوا غير 4 ولا 5 الناس نقدر نبدا نشرح، ماشي مشكل. بقى كيبان لي نبدا نشرح ونخلي الفيديو في البروفيل. ومالي لبسنا البارح هنايا، فوالا حبسنا في هاد الدياغرام هذا ديال لا فارياسيون دو ريف لا طومبيراتور، ودزنا سميتو دزنا شرحنا هاد اللعيبات هادو ديال سميتو ديال هاد الغابيل هذا اللي كنت هضرت عليه في الاول. يعني وسولتني واحد الدري قالت لي شناهي هاد ا تي ا، دونك هادي l'amplitude thermique annuelle. On parle d'une amplitude thermique annuelle lorsqu'on veut calculer la variation de la température au niveau d'une zone sur Terre. يعني كنهضرو ديما على l'amplitude هو المدى، يعني l'amplitude thermique ما تشوفش حاجه فيها thermique دونك عندها علاقه لا température. دونك l'amplitude thermique annuelle يعني سنويه. دونك l'amplitude thermique annuelle هي اللي كتمكننا من نحددو لا فارياسيون ديال لا température، يعني كيفاش كتبدل هاد لا température في شي بلاصه، ماشي بلاصه فوق الارض، يعني في اي زون. دونك تو سامبلومون لا سامبل ميثود باش نحددو هاد l'amplitude thermique annuelle هو تنديرو لا ديفيرونس اونتر لا température maximale moins la température minimale. يعني تنديرو la différence. La différence divisée par 2, non.
seulement la différence. Donc, la différence, quand on la différence, ديال la température maximale moins la température minimale. بشي زون باش نحدو لا فارياسيون ديال هاد لا زون كيفاش كتغير لا température. بيان سور الا كانت هاد لا فارياسيون هاد لامبليتود تيرميك كبيره، كل ما كانت لامبليتود تيرميك كبيره كل ما كانت لا فارياسيون دو لا température حتى هي كبيره عادي. الا مثلا كانت عندنا لا température ماكسيمال 30 ولا température مينيمال مثلا 10، دونك غنديرو 30 موان 10 صافي على 20. باغ كونطخ الا كانت فشي بلاصه مثلا فيها لا température ماكسيمال ديالها هي 30، واخا لا température مينيمال ديالها مثلا او نيفو د ليكواتور ديما كتكون مثلا بون ما كتوصلش 30 مي كتكون محبوسه في 28. دونك تنديرو ديما لا ديفيرونس ما بين نديرو مثلا او نيفو د لا زون ايكواتوريال نحيدو 30 نديرو 28. ولا température minimale que هضرنا عليها هنايا فوالا. Donc il varie, la température maximale il varie entre 28 ناخدو 28 ولا température moyenne minimale ناخدو 18. Donc moins 18 ça égale à quoi؟ Donc غتعطيك 10. Donc 10 donc 10 مقارنة مع 20. Donc 10 صغيرة 20 كبيرة. Donc au niveau de l'équateur la variation de la température est faible. كتبدلش بزاف. دونك هادي هي لا نوسيون ديال لامبليتود تيرميك. وكنحددو نقدرو on peut calculer l'amplitude thermique annuelle, l'amplitude thermique mensuelle يعني في الشهر في العام في النهار. l'amplitude thermique مثلا du rive du jour كنشدو لا température maximale ديال داك لو جور moins la température minimale le même jour. Le même jour. Voilà. وكنقدروا نحسبوا l'amplitude thermique, la variation ديال la température. Donc هذه هي علاش درت هنايا l'amplitude thermique annuelle vers 0 l'équateur. donc هنا vers 0 هنا غادي vers 0 يعني 10 9 8 على حسب هاد لي دو فالور دو température. et aussi la température l'amplitude thermique. l'amplitude هو المدى فين قلتها l'amplitude هو المدى ديال التغير ديال درجة الحرارة très élevé vers les pôles. Pourquoi en fonction de l'angle d'inclinaison et d'autres facteurs qu'on a déjà traités. هنايا غندوزو دابا لشي حوايج واحدة أخرى. دونك la calcul ou bien les calculs de la température. Tout simplement on a des méthodes pour calculer la température moyenne d'une zone. و بيان سور هادو هما الحوايج اللي باش كيقدروا يجيونا في لا ميتيورولوجي. دونك كيقدروا يحددوا لنا لا طومبيراتور موين مثلا ديال زون. مثلا كتشوف المغرب الرسم ما عنديش مع الرسم كيعطوك مثلا دي طومبيراتور. هادوك لي طومبيراتور مثلا كيعطوك مثلا 36 في اكادير سي با 40 في رابا 30 ولا 32 à Tanger ou bien à Tétouan. يعني كيعطيوك دي طومبيراتور. هادوك لي طومبيراتور سون دي طومبيراتور موين ديال داك لو جور. كيحدوا لك لو جور يا جودي يا فوندردي يا اي جور. دونك كيحدوا لك لي طومبيراتور موين توجور. دونك سي لا ميثود de calculer la température moyenne. ديما نقرا لو ريزومي. Donc la méthode c'est la température moyenne est égale à la somme des températures. Donc de toutes les températures. Par exemple, si on veut calculer la température mensuelle d'un mois, par exemple, c'est égal la somme de tous les jours. Par exemple, le mois février, par exemple, 28 jours divisé par numéro de valeur. Le numéro de valeur, c'est les jours. Par exemple, عندنا مثلا 28 يوم عندنا سجلنا des températures ديال le premier jour ديال le deuxième jour ديال le troisième jour le quatrième jour etc. كناخذوا هاد لي جور هادو كاملين كنقسموهم على النومبر د فالور يعني الاعداد ديال
les jours, مثلا 28 jours, donc divisé par 28. وكنحصلوا على لا تمبيراتور موين. كنظن راه باين، كنفصل بزاف، تنديطايي، تنشرح بالخشيبات باش مابقاش نزرب. دونك هذه هي العلاقه اللي معروفه اللي باينه. La température moyenne est égale à la somme des températures divisée par le numéro de valeur. Donc le plus simple يعني le plus simple. هذه le plus simple. Bon بحال ولكن هذه le plus simple تنديرو la température maximale plus ماشي moins. راه هادو هما الاسئله اللي كيجيو في ليكزامان. كيجي يقول لك la température moyenne c'est la température maximale moins la température minimale divisé par 2. ولا كيقول لك l'amplitude thermique c'est la température maximale plus la température minimale. حنا ما قلناش بلس، انا قلت لكم موان ماشي بلس، حيت لامبليتود داكشي علاش كيلعب على الفهامه. دونك ديما لو كور تيلعب على واش فاهم الكور ماشي واش حافظ. لامبليتود تيرميك ديما شتي انت الماكسيمال مينيمال صافي غتكروسي عليها، نو غلط، ما خصكش تكروسي على اي حاجه، خصني نعرف علاش غنكروسي. دونك عندي بلس راه ماشي بلس، حيت بلس راه بليطو راه ما غتخرجش ليا، خصني موان. ولا بعض المرات كيعطيك مثلا 30 وهنا كيعطيك موان 2 باغ اكزومبل، كيقول لك اون زون، واحد لا زون مثلا سجلنا فيها واحد لا تمبيراتور 30 وواحد لا تمبيراتور موان 2. دونك دونك لامبليتود تيرميك اي ايغال، وكيعطيك دي فالور. كتمشي انت تدير 30، تشوف 30 تشوف 2، كتقول دونك 30 2 دونك شحال 28. نو ماشي 28، غلط. وكتمشي تكروشي على 28، ماشي 28 اصاحبي. دير ما عمرك تيق في الماط. دونك 30 موان 2 موان 2 شو قلنا حنا؟ القاعده هي موان، ماشي عارفك واش فاهم القاعده ولا غي تتقدر غير غادي هاد ليك 30 جوج زيد اي حاجه تديرها. نو فوت بريسي، خصني نكون مضبوط في الخدمه ديالي. دونك 30 موان 2 يعني شحال هادي؟ 30 بلس 2، دونك 32 بليطو. لامبليتود تيرميك اش كتحسب لنا؟ كتحسب لنا التغير، يعني شوف من 30 هبطات، درت واحد لو شوت حتى لموان 2. دونك راه سي تري نورم، راه بزاف. من 30 حتى لموان 2 راه بزاف. واش مفاهمين؟ هادشي كيوقع مثلا في افران ولا عندنا في ماشي في اكادير، في افران ولا في البلايص اللي فيها الجبل، مثلا في جهه ورزازات ولا جهه سميتو، كتلقى مثلا لا تمبيراتور غادا ل 28 ولا 24 ولا جو سي با، من بعد كطيح لموان 0 وكيبدا يطيح الثلج. دونك هنايا لا تمبيراتور تبدلات بزاف، لا فارياسيون راه تري غروند ديال لا تمبيراتور. فاهمين؟ دونك ديما نكون خصني نفهم، ما خصنيش نحفظ، خصني نفهم الكور اش بغا يقول ليا. دونك ما علينا. لا فارياسيون دو لا تمبيراتور جينيرالمون بور كالكولي، هنا كيف قلت لكم راه بلس ماشي موان. دونك بلس هادي لو بلو سامبل، لا ميثود بلو سامبل، لا ميثود لا بلو سامبل، يعني تنديرو لا سوم ديال لي دو فالور ديفيزي باغ 2. وتنخلط العربيه فرونسي كتولي تمرض ما بين هادي وهادي، كتولي انت عندك واحد لامبليتود تيرميك ديال لامبليتود سميها كيف بغيتي. ما علينا. لا فارياسيون دو لا تمبيراتور généralement pour calculer la variation de la température on utilise l'amplitude thermique. هي هادي هادشي اللي غنشرح دابا généralement. donc l'amplitude thermique, donc la température maximale moins la température minimale. Donc on remarque à l'échelle de l'année on peut calculer. Donc à l'échelle de l'année هادشي اللي شرحت. Donc à l'échelle de l'année on peut calculer la température. La température ديما تنحسبوا غير les calculs de la température. On peut calculer la variation saisonnière. هنا عندي la variation saisonnière ولا la variation annuelle. saisonnière saison يعني la variation pour les لكل شهر. فاهمين؟ لا فارياسيون سيزونيير او بيان كل 4 شهور على حساب بحال قلتي التغير الشهري او التغير السنوي. لا فارياسيون سيزونيير لا فارياسيون انويل. هادو هما بعض الحوايج اللي كيتستعملوا في الدومين ديال لا كليماتولوجي. دونك لا تمبيراتور موين mensuelle, on peut calculer la température moyenne maximale, on peut aussi calculer la température moyenne minimale et la température moyenne, donc généralement. La température moyenne maximale est égale à la somme des températures maximales divisées par n. n c'est le nombre de valeurs, يعني
العدد ديال الايام. دونك هنا كنهضروا على المونسيوال. لا تمبيراتور موين مينيمال نفس القضيه. لا تمبيراتور موين تيغرا لا سوم دي تمبيراتور موين ديال هادو. نكالكوليو مثلا عندنا غادي نشرح. دونك لا تمبيراتور ماكسيمال، دونك نعطيكم الفرق ما بين هادي وهادي، ما بين هاد الجوج هادو وهادي. دونك هنا هضرنا على تمبيراتور موين، هنا لا تمبيراتور موين مينيمال، لا تمبيراتور موين ماكسيمال. مثلا عندنا لو موا سي با اي موا ديسمبر باغ اكزومبل، ياك ديسمبر شحال فيه 31 جور ياك، ولا 30 31 ما علينا. تنوليو نسجلو كل نهار كنسجلو لا تمبيراتور مينيمال موين بيان سور اي لا تمبيراتور ماكسيمال. كيفاش كنسجلو هاد مينيمال وماكسيمال؟ بون حاليا كاينين دي ماشين، حاليا كاينين دي ماشين ما بقيناش كنستعملوا هاد النظام هذا كله، راه ما بقيناش كنستعملوا حاليا. هادي بحال قلتي شي حاجه اللي قديمه. ما تمبيراتور موين مابقاوش مثلا الا مشيتي لي ستاسيون باغ اكزومبل ما بقاوش كيستعملوا لا تمبيراتور موين ويهزوا ورقه وبداو يكالكوليو. نو دونك دابا كاينين دي ماشين اللي كيحسبوا هذا الشيء. كل دقيقه كتحسب لك لا تمبيراتور ديالها وكتسجل لك وكتعطيك واحد لا تمبيراتور موين بارفي، يعني كتعطيك لا تمبيراتور موين ديال داك النهار. كاينين دي ماشين دابا، كاينين دي بيسي، كاينين بزاف ديال الحوايج. دونك هادشي هذا غير باش نعرفوه صافي، ولكن باش تعرف داكشي خصك تعرفو الاول هادشي، حيت داكشي تبنى على هادشي هذا. دونك هنايا لا تمبيراتور مينيمال كيسجلوا مثلا هنايا اون فالور دي فالور. هنايا عندنا ديال لي تمبيراتور مينيمال ديال لي جور 31 جور ياك، ديال لو موا دو ديسمبر. ابري اش تنديرو؟ تنجيو تنحسبوا لا تمبيراتور موين ماكسيمال، يعني تنهزو لا تمبيراتور موين ماكسيمال هادي اللي هنا تنحسبوها كامله. تناخدو لا بروميير فالور لا دوزيام فالور، تنجمعوا لي فالور كاملين تنقسموهم على 31 ياك. هذه هي الاولى، هي هذه ماكسيمال. من بعد تنجيو تناخدو هذه، تناخدو لو ميم بلون نفس القضيه، تنديرو عاوتاني لي تمبيراتور لي فالور دي تمبيراتور ديفيزي بار نيميرو دو فالور، يعني لي جور 31 جور ياك، هي هذه. ولكن هذه لا تمبيراتور موين هي لو سوم ديال لي تمبيراتور موين، يعني لا تمبيراتور موين ديال هذا وديال هذا، يعني ما بين هذا وهذا لو جور. يعني عندنا لا تمبيراتور مينيمال ولا تمبيراتور ماكسيمال، راه خصك تفهم، راه هادشي كيحطوا فيه تروك. دونك لا تمبيراتور مينيمال ما خصكش تحفظ لا تمبيراتور ماكسيمال ديال هذا لو جور هذا ياك. غنحسبوا ليه هذا لو جور هذا، نحسبوا ليه لا تمبيراتور موين. كيفاش؟ بهاد الطرق اللي عطيتكم هنايا. دونك هنايا لا تمبيراتور موين ها هي ديال لو جور، نقدروا نحسبوها نيميرو دو فالور ماشي غير لي جور. مثلا هنايا ديال هذا، مثلا بغينا نحسبوا مثلا ديال هذا لو جور، مثلا 1 لو بروميير جور دو ديسمبر باغ اكزومبل، نحسبوا لا تمبيراتور موين. نعطيكم مثال باش مابقاش نزرب. دونك اش غنديرو لا سوم ديال لي تمبيراتور ديال لو جور ديفيزي بار نيميرو دو فالور. فين غنلقاوهم في ان جور؟ هي 24 اور ياك. الساعه الاولى، الساعه الثانيه، الساعه الثالثه، وانت غادي وكتغامي فيها وكديطاي كل جور بوحدو، كل شهر بوحدو، في 31 يوم، كل عام عاوتاني، كل 10 سنين، كل 5 سنين، كل 30 عام. حيت 30 عام 30 ans pour connaître le climat d'une zone on a besoin de 30 ans. هادشي شفناه في الاس 1 باش نعرفوا واحد الكليمه ديال واحد البلاصه. حنا محتاجين 30 عام ديال هاد الحسابات هادو، عاد نجيو نحكموا نقولوا هاد البلاصه هادي راه ودي راه فيها واحد الكليمه سيك ولا فيها واحد الكليمه ايميد ولا فهمتيني. يعني خصنا نديروا واحد لو كالكول، واحد لاناليز، واحد لا كونتينياسيون، واحد المتابعه ديال الكليمه. دونك اون بوزوان دو سا، يعني محتاجين لهادشي هذا باش نقدروا نحددوا ولا نحكموا على واحد لازون. ما علينا. ابري شنو قلت؟ دونك هنايا كنقدروا نحددوا هاد لي سوم ديال لي تمبيراتور، لا سوم دو لا تمبيراتور ديفيزي بار نيميرو دو فالور اللي هو 24 اور. صافي نحددوا لا تمبيراتور موين ديال كل جور، وكنجيو لا تمبيراتور موين، هاد لا تمبيراتور موين اللي حددنا لكل جور كنعاودوا نحسبوها بهاد القضيه هادي.
دونك انت خصك غير تفهم البرانسيب. اي حاجه تحطات لك في الامتحان ولا اي حاجه تحطات لك السؤال جاك مثلا في الامتحان قال لك كذا كذا، عطاك مثلا عطاك مثلا المعطيات وقال لك ديها واحد لو جور كذا دايره كذا، كالكولي لا تمبيراتور موين، وشوف انت اش قال لك ديما لا تمبيراتور موين واش ماكسيمال واش مينيمال واش لا تمبيراتور موين وسكت، واش لا تمبيراتور جو سي با ديال لو جور بعدا ولا ديال الشهر ولا لو موا ولا ديال لاني انويل، جو سي با اي حاجه تعطاتك اي حاجه خصك انت تفهم. دونك هنايا كيف قلت لكم لا تمبيراتور كنقدروا نكالكولي لا تمبيراتور موين ماكسيمال، لا تمبيراتور موين مينيمال، لا تمبيراتور موين. دونك هي هادي لا سوم دي تمبيراتور موين وحتى هنا بدات لا مينيمال لا ماكسيمال، حيت حسبناها بالطريقه اللي قلت لك في الاول ديفيزي بار لي نيميرو دو فالور بحال اللي هنا. والنيميرو دو فالور يقدر يتغير الا بغينا نحسبوا مثلا لا تمبيراتور موين ديال 1 اور باغ اكزومبل، يعني النيميرو دو فالور شحال يكون 60 كل دقيقه. فهمتي لي ماشين راه كيخدموا بهذا لو ميم برينسيپ. باش كيخدموا حيت لي ماشين اون فان كونط راه الانسان هو اللوم هو اللي اختار علينا هاد لي ماشين هادو. دونك لو ميم برينسيپ غير هما ذكاء اصطناعي وصافي ما علينا. دونك هادشي اللي كاين هنايا. عندي لا تمبيراتور بون سور تير. دابا غنتلوكاليزاو نعاودو نتلوكاليزاو في لا تير. Donc l'hémisphère nord, l'hémisphère sud, ici on a l'équateur, bien sûr l'axe de rotation de la Terre toujours il est incliné par rapport à son axe. Bon, donc l'énergie maximale. هاد التواريخ هادو بون خصهم يتحفظوا ولا شوف اش دير ليهم. هاد التواريخ هادو حيت هادشي هذا ما نقدرش نعاودو. علاش 21 جوان، علاش 22 ديسمبر، علاش 22 ديسمبر هنايا و 21 جوان هنايا كيتقلب. دونك هادشي شتيه في اس 1، شتيه في التالي الثاني ديال اس 1 ديال هاد لو كونسير و كابريكورن لي تروبيك لي دو تروبيك. علاش بالضبط هاد لي تروبيك كاينين هنايا، علاش ما يكونوش هكذا، علاش ما كاينينش هنايا، علاش كاينين هنايا بالضبط. هادشي هذا ما غاديش نفصل فيه، حيت لا فصلت فيه ما غاديش نسالي. بون جينيرالمون لا تمبيراتور لينيرجي ماكسيمال. شوف لينيرجي ودرت عاد الفوق درت لا تمبيراتور باش ما تدوخش. دونك لينيرجي ماكسيمال هنايا في هاد الهيميسفير نور كتكون في لو 21 جوان، وبالضبط كتكون في ليكواتور في باردون كتكون في لو تروبيك دو كونسير. ايسي اون لو تروبيك دو كونسير مدار السرطان. ايسي اون لو تروبيك دو كابريكورن. دونك بعجاله لو تروبيك دو كونسير ولو تروبيك دو كابريكورن علاش كتكون فيهم لينيرجي ماكسيمال هنا بارابور لينيرجي كتكون كبيره حيت اش كيتحكم فيها لونغل داكليزون اللي كنا شفنا في الاول هو اللي كيتحكم لنا في لينيرجي ياك. يعني ليميسفير نور بارابور ليميسفير سود بيان ليميسفير سود بارابور ليميسفير نور على حساب لونغل داكليزون هو اللي كيتحكم لينا في هذا الشيء هذا. يعني ليميسفير بارابور اون اوتر هيميسفير هادشي اللي بغيت نقول هنا. دونك بعض المرات مثلا 21 جوان عندنا لونغل داكليزون هنايا كيكون هنا كيكون لونغل داكليزون كبير بزاف. علاش كيكون كبير بزاف؟ باسكو لي غيون il arrive لهاد لا زون cette zone perpendiculaire aux surfaces. علاش perpendiculaire؟ حيتاش الشمس هنا في هاد البلاصه هادي في الارض كتكون perpendiculaire نهار 21 جوان. دونك هنا لونغل داكليزون كيكون كبير، يعني سميتها يعني لينيرجي غتكون كبيره. ولا كانت لينيرجي كبيره لا تمبيراتور حتى هي تكون كبيره نيشان. وهنايا لانفيرس لا شفتو هنايا راه 21 جوان، هنايا 21 جوان لانفيرس ديال هذا. دونك هنايا 22 ديسمبر، هنايا عاوتاني 22 ديسمبر لينيرجي ماكسيمال كانت هنا مينيمال ماكسيمال. هنا كتكون الشمس هنا كتكون بيربونديكولار لي غيون بيربونديكولار، ماشي الشمس راه بعيده عليك ب 50 كيلومتر مليون كيلومتر. غير لي غيون كي arrivent qui sont perpendiculaires ici dans cette zone et dans cette zone aussi le 22 décembre. فاهمين هادشي بعجاله شنو علاش هضروا في التالي الاول هضروا على هادشي. علاش الشمس كتكون هكذا هنايا كيكونوا وعلاش بالضبط ما كتكونش هنا بيربونديكولار في هاد البلايص ولا في لي بول؟ علاش بالضبط؟ هادشي عندها علاقه بلاكس، عنده علاقه بزاف ديال الحوايج بلي ديتاي الا دخلت لهم ما غاديش نسال. عطيت شويه بعجاله راه عطيت شي لعيبات. دونك لا فالور دو هادي رومارك لا فالور شنو كتب هنا لا فالور دو لا تمبيراتور T moyen utilise bon, la valeur de la température ديما la valeur de la température باش نحصلوا على واحد la valeur ديال la température ديال واحد la zone on utilise la température moyenne. يعني la valeur de la température حيت علاش راه النهار راه تيدوز دونك الشمس كتحرك ماشي الشمس اللي كتحرك ولكن الارض اللي تدور.
يعني ما يمكنش نقولوا هاد الوقيته هادي راه كاينه مثلا في لا ميتيو كيقول لك اودي غدا كاينه 23 درجه، تشوف مثلا غدا كاينه 23 درجه، واش 23 درجه كاينه في النهار كامل؟ نو، غتلقى واحد الوقيته كاينه 24، واحد الوقيته كاينه قل، واحد الوقيته كاينه 30، ممكن بوتيتر. ولكن حنا كنستعملوا لا طومبيراتور موين باش نقدروا نوصفوا داك النهار. سينو راه بدا نقولوا في الطقس بدا يعطيك مع 8 غتكون واحد لا طومبيراتور، مع 8 دقيقه غتكون واحد لا طومبيراتور اخرى، وما يمكنش نعرفوا هاد الحوايج هادو بهاد الدقه يعني. حنا كنعطيو توقعات وصافي، اون سيبوز صافي. Donc la valeur de la température, on utilise la température moyenne. Et la valeur de la variation de la température, on utilise l'amplitude à l'échelle du jour. Du rive, يعني à l'échelle du jour. حنا كنهضروا هنا على l'échelle du jour. مازال ما نسى à l'échelle du jour. يعني كنهضروا في النهار الواحد. شوف فيغ اتونسيون ايسي في هاد جوج الحوايج راه مبدلين. راه لا طومبيراتور موين ماشي لامبليتود، ماشي هي لا فارياسيون دا طومبيراتور. راه هادشي علاش كيبازيو في لي زيكزامان. Donc à l'échelle de l'année, l'amplitude thermique est égale à la température moyenne du mois le plus chaud moins هذه l'amplitude thermique annuelle. هذه هي l'amplitude thermique annuelle. حيت كنهضروا على l'amplitude thermique du rive, l'amplitude thermique mensuelle, l'amplitude thermique annuelle. دونك كل وحده وعلى حساب الوقيته فاش بغينا نحسبوها، يعني واش نهار واش شهر واش عام واش فاهمين. دونك هنايا اش كنديروا مثلا على ليشيل د لاني l'amplitude thermique c'est la différence entre la température moyenne du mois le plus chaud moins la température moyenne du mois le moins chaud يعني le plus froid. يعني مثلا بدا كاع دوك الحسابات اللي درنا كنحصل على واحد لا فالور. هاد لا فالور هادي سيدي هي لا température moyenne maximale. يعني si on veut dire ماشي هي ماكسيمال، لا température moyenne ديال لو موا. مثلا كان لو موا مثلا حنا عندنا الشهر اللي سخون بزاف هو شهر 6، شهر 8 بليتو، شهر 8 مثلا حنا غنشدو فيه ديك لا طومبيراتور ماكسيمال ديالتو كاع مثلا هي 41 عندنا مثلا حنا في اكادير باغ اكزومبل. وناخذوا حنا مثلا الشهر اللي كاين فيه البرد بزاف مثلا شهر 1 ولا شهر 12 باغ اكزومبل، ناخذوا فيه عاوتاني لا طومبيراتور موين ديالو. لا طومبيراتور موين ديال هاد بون هنا لا طومبيراتور موين ماشي ماكسيمال، لا طومبيراتور موين ديال داك لو موا. وكنديروا لا ديفيرونس ديال هادي وهادي باش نقدروا نعرفوا هاد لا فارياسيون ديال لا طومبيراتور اكادير تو سامبلومون. نقدروا واش كبيره واش صغيره ونكومباريوها مع دي زوتر امبليتود في دي زوتر زون سور تير، ونقدروا نحكموا على المناخ كي داير، على الكليما. اون فان كونت سي لو كليما، واش فهمتي؟ اون فان كونت اللي كندرسوا الكليما يعني ديما كنرجعوا ديما لنفس النقطه هي الكليما. غنقدروا نحكموا على الكلمه ديال واحد البلاصه. دونك فيغ ليكواتور l'amplitude thermique annuelle généralement faible étant vers 0 شتيا. و vers les pôles l'amplitude thermique annuelle est forte شتيا. ونزيد واحد اخر باش تفرق. vers les pôles لاش vers les pôles راه كاين بزاف ديال الهضره هضرنا عليها من قبل. يعني لو دياغرام دي 3 ستاسيون. كاين واحد لو دياغرام هذا عاوتاني خصني واحد لو دياغرام. واخا هاد لو دياغرام هذا نشوفو مره اخرى، نقدروا نشوفو غدا حيت غادي نحبس هاد اللايف هذا. دونك تشوفوا هاد اللايف وتفهموا هاد القضيه وتستوعبوها. دونك هنا كاين واحد لو ستاسيون، كاين واحد لو دياغرام ديال واحد لي 3 ستاسيون كاين في لو كور بيطو كاين في البوليكوبيي. وفيه دي 3 ستاسيون، فيه واحد لا ستاسيون في ليكواتور وجوج سون دي ستاسيون تروبيك، وحده في التروبيك ايميسفير نور وحده في التروبيك ايميسفير. بون داكشي تنعاودو نفصلو فيه من بعد. دونك خصكم تفهموا هادشي اللي قلت لكم، هادشي هذا غنعاودو نفصلو فيه من بعد. الا ما فهمتوش شي حاجه تقدروا تصيفطوا ليا، حيت في الاول في الاصل خصكم تكتبوا لي الحاجه اللي ما فهمتوهاش هنايا في لي كومونتير، ولكن تنبان ليا بنادم عنده مشاكل في الكونيكسيون. دونك معليش تشوفوا لي فيديو ونشوفوا كيفاش. مكتوب عليكم.